المنتخب الإسباني تحت 18 سنة عم يواجه المنتخب الإسباني تحت 19 سنة. والشيء الجميل بهاي المواجهة الإسبانية الإسبانية بأنه كابتن منتخب إسبانيا تحت 18 سنة عم يكون توني فرنانديز لاعب نادي برشلونة. والشيء الأجمل بهاي المواجهة بأنه كابتن منتخب إسبانيا تحت 19 سنة عم يكون من نادي برشلونة وهو كوينكا. والشيء الأجمل والأروع بهاي المواجهة الإسبانية الإسبانية بأنه منتخب إسبانيا تحت 18 سنة عم يكون فيه 9 لاعبين من نادي برشلونة، والمنتخب الإسباني تحت 19 سنة عم يكون متواجد فيه 8 لاعبين من نادي برشلونة ومدرسة لاماسيا. يعني الكرة الإسبانية بخير طول ما نادي برشلونة بخير، ما طول ما الملكة تبع 15 أبطال بالسرعة بخير. سلام.